السلام عليكم ورحمة الله. أنا عمر بن عبد المعز. حينما أردت أن أحفظ القرآن الكريم فاخترت هذه المدرسة بيت السلام لأجل بيئتها الممتازة ومرافقها الطيبة. ومن معمولاتنا اليومية في روضة بيت السلام استيقاظ الباكر لصلاة التهجد وتزويد الأنفس بأنوارات الثلث الأخير من الليل، والنوم الباكر بعد صلاة العشاء اتباعا لسنة النبوية. ولا نقتصر على التهجد فقط، بل نؤدي الصلوات الخمس مع الجماعة في المسجد الجامعة. ويستمر موعد دراستنا من الصباح إلى العشاء. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا مع انقطاع منه للوجبات الثلاثة والقيلولة بعد الغداء. إن المدرسة توفر لنا مطعما واسعا وتطبخ فيه أطعمة لذيذة وشهية ويستلذ بها الطلبة. وأكون للوطن الحبيب مشيع. بعد العصر نلعب ألعاب مختلفة ومتنوعة، منها كرة القدم وكرة اليد وكرة الريش لأجل صحة البدن وتنشيط الجسم. ونتعلم اللهجات المختلفة التي تمس أوتار القلب، وندرس التجويد على أيدي الأساتذة المهرة الأفذاذ. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وكذا نداوم طوال الأسبوع نقطف من ثمار الأساتذة اليانعة. ومع هذا وذاك وجهة نظر أساتذتنا التربية الخالصة على النهج الإسلامي. واليوم نقدم لكم خبرا سارا بأن زميلي في الصف محمد أعظم طارق بن حسن زيب قد شارك في مسابقة الملك عبد العزيز الدولية في مرحلتين اللتان انعقدتا في باكستان. मैं इस मुसाबके में शिरकत करने के लिए पुरअज़म हूँ. والآن يسافر إلى المكة المكرمة للمرحلة الأخيرة. هيا فلنسمع إلى مقالته عن المسابقة. आलमी सतह तक पहुँचने में मुश्किल तो ज़रूर पेश आई, लेकिन अल्लाह का फ़ज़ल था, असातिज़ा की मेहनत थी, वालिदैन की दुआएं थी. इंशाअल्लाह मैं ये मुसाबका जीत कर आऊँगा. अपने मदरसे बैतुस्सलाम और अपने वतन का नाम पाकिस्तान का नाम रोशन करूँगा. اللهم تقبل مساعيه ومسايع أساتذته ووالديه، وانصره في نيل مرامه، ووفقه لما تحب وترضى، واجعله قدوة حسنة لكافة الناس ليحذو حذره. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميد